अल्हम्दुलिल्लाह الذي خلق الأفلاك والأرضين والصلاة والسلام على معلم الإنسانية والدين وعلى آله وأصحابه الفائزين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أولا أحييكم بتحية الدين الخالد وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد اليوم في هذه الحفلة الميمونة المباركة أن ألقي أمام حضراتكم كلمة وجيزة حول موضوع التحديات التي تواجهها الأمة المسلمة وحلها. أساتذة الكرام وإخواني في الله، إنه موضوع مهم وجدير أن يبين لكل جد، لأن الأمة المحمدية تعيش في عصر قريب من القيامة ونقترب إليها يوما فيوما. وقد كان بعثة النبي هذه الأمة عليه الصلاة والسلام من علامات قرب القيامة. فعن سهل رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت أنا والساعة، هكذا يشير بإصبعه. أيها الأحباء، فالأمة اليوم أمامها التحديات التي شوهت عليها صورة دينها ولغتها وقرآنها وتاريخها في هذه الزمان الفتان، وسلطت عليها الأفكار والنظريات التي استنعت الملاحدة والمدارس المادية وعلى الأهواء والمطامع واللذات لا تسمن ولا تغني من جوع. وللأسف الشديد أعداء الأمة المحمدية استهدفوها من كل ناحية من التوتيرات والصراعات الداخلية والثورات الدامية، وسلطوا عليها قادة ظلمة الجبل. فالأمة اليوم قطيع مهيز الجناح، وأخذوا شعبها وزينوا لهم دنياهم بالمال والنساء وأذلوهم فزلوا ووقعوا في غيابة الجب. أحبتي في الدين، فالمهم إن الأمة بحاجة شديدة إلى توحيد كلماتها ولم شملها وجمعها على حركة واحدة وإلى قيادة صالحة وتقودها إلى البر والتقوى وترشدها إلى ما فيها صلاحها وفلاحها. فالأمة بحاجة ماسة إلى وعي الإسلام المستنير. ولا شك أن المسلمين يمتلكون جنابه حقيقة متكاملة لمواجهة المقتضيات والتحديات والنبازل في كل عصر والزمان. أيها العقيدة والإسلام، لقد أصبح من الواضح الجلي أن أهداف الأعداء فشلت تماما، فالإسلام دين وسط وهو الحل الوحيد لقضايا المجتمع البشري. فالعالم الإسلام عنده مهلات وثروات روحية ومادية قادر على أن يصبح لها قوة عالمية كبرى. من هنا يجب على العلماء والدعاة والمفكرين توجيه المسلمين بالوعي الإسلامي وإرشادهم إلى المنهج السلفي الصالح ونصحهم بتشبث بالقرآن والسنة، وأنسه وسائل الإعلام، فإن لها دورا فعالا في ترويج خير والشر، فلا ينبغي لها أن نستخدمها فيما يخالف الدين. فنروج التعليم ونوزعه في عامة الناس على الأساس والقرآن والسنة، ونحسس مناهجه في المدارس والجامعات، ونختار ما يجمع بين العلوم الدينية وعلوم العصرية الحديثة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بعثت أنا والساعة، هكذا يشير بإصبعه، بعثت أنا وهكذا يشير بإصبعه، لأن
الأمة المحمدية واستهدفوها من كل ناحية من التوتيرات والصراعات الداخلية والثورات الدامية. في آخر وفي الختام أسأل الله أن يوفقنا جميعا على الله وعلى صلاحنا في آخرتنا ودنيانا. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.